اختي اختي على الثقب الخلفي شحال عزيز عليا. نهضر لكم عليهم، على المؤخر، على اللي بغى يضرب الترمه. لكم على الثقب الخلفي اللوراني الزوين الحلو اللي كلشي كيبغيو الرجاله. وعلاش كتبغيوها الرجاله هذا الشيء؟ علاش كتبغيو اللور، المؤخرة، يعني الدبر؟ لماذا تحبون الدبر؟ نوري لكم كيفاش تنعسوا مع المراة من اللور بلا ما تقصحوها. والله راني تعبانة اليوم، تعبانه، عطشانه، مولعه. سكروا على صاحبي كان غادي يجي هاد الشهر، سدوا عليه. المهم حبابي سمعوا، الراجل اللي كيبغي المراة من الدبر، ها شنو كيخصك دير وشنو كيخصك دير، حيت المراة كتوجع، فهمتوا؟ كتوجعونا، ولكن في الاخر كيولي داكشي حلو زوين وبنين. واحد الاول كتوجعها، والثاني كتوجعها، والثالثة صافي كتحس بواحد الراحة وبواحد النشاط وبواحد الحيويه. المراة اللي كتبغي اللور، بزاف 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 ديال النساء تيحبوا الدبر.